كتعرف واحد الشاعر جاهلي كان لسانه سيف، كلامه كله حكمة، ولكن نهايته كانت خيانة وغدر. هاد الشاعر سميتو عبيد بن الأبرص. عبيد بن الأبرص كان واحد من شعراء الجاهلية الكبار، كيتسمى حتى هو من أصحاب المعلقات. كان معروف بالحكمة ديالو وكلامه اللي كيخرج من القلب ويمشي للعقل. في واحد المرة جا عنده ملك الحيرة المنذر بن ماء السماء وطلب منه يقول الشعر باش يمدحه. عبيد كان شاعر حر ماشي ديال التملق، ما قالش المديح اللي كان كيتسناه الملك، بالعكس قال كلام فيه حكمة وحقيقة ما عجبتش الملك. المنذر ما تقبلش وبالغدر آمر بقتله، مع أن عبيد كان ضيف عنده. عبيد بن الأبرص خلى لينا درس كبير في العصور اللي الكلمة كتساوي حياة أو موت. هو فضل يقول الحق ويموت واقف على أنه يعيش متملق خانع.